ملائكة جبريل عليه السلام رسول صلى الله عليه وسلم زند متو فأخبرني عن الإيمان سلا إيمان ويمسل أمنت من النت نجرين بلو بتأيك عشوا جزء فقال صلى الله عليه وسلم يا الله ملك تنياس الدستون يمنت معزنات ستنتن ولت من دنيالوت الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وباليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره بس الدستنيا ولا من بلون يجلسوت وتؤمن بالقدر بالله الثاني ويم بقدا والقدر للتامنو خيره وشره بزيها لملا يمكناون ማንኛውም ክስተት መልካምም ይሁን መጥፎ መጀመሪያ ግን ውሳኔው ከአላህ ዘንድ ቀድሞ የተላለፈ አላህ አስቀድሞ ያወቀው በለውሃል መህፉዝ ላይ የተጻፈ መሆኑን አምነህ ልትቀበል ነው ብለውታል።